السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتابعين، معكم زياد من قناة زيد تك. أهلا وسهلا فيكم اليوم بفيديو جديد، واللي هو راح اتناول فيه الحديث عن الماك بوك اير، آخر نسخة موجودة حاليا بالسوق، مع المقارنة الشكل والمواصفات مع الماك بوك برو 2017، لأنه هذا حاليا المتوافر بين إيدي. خليكم معي. الماك بوك اير يأتي بأبعاد شاشة 13.3 إنش وبدقة شاشة 2560 إلى 1600 على 227 بكسل للشاشة. طبعا يأتي أيضا بمواصفات رام 8 جيجا بايت LPDDR3 على SD رام، والتي تأتي بتردد 2133 ميجا هرتز. طبعا الرامات قابلة للتعديل حسب شو ما بدك انت، او حسب النسخة الموجودة بالسوق اللي بدك تشتريها، لانه في كمان نسخة 16 جيجا بايت رام. طبعا في عنا كرت الشاشة والذي يأتي بمعالج انتل الترا اتش دي بطراز اسمه 716 من انتل. في عنا كرت او الهارد يأتي بحجم صغير جدا للغاية للأسف، واللي هو ب 128 جيجا بايت. طبعا الهارد قابل للتعديل اذا حابب، او انت لما بدك تطلب الجهاز فيك تطلب انه يعطوك ستورج اعلى من هيك، فيك معك لحد الواحد تيرا بايت. بصراحة ما بعرف اذا في عندهم او ممكن بالمستقبل يسووا انه يوفروا يعني الهارد بحجم 4 جيجا بايت، ولكن باعتبار الجهاز هو موجه للناس اللي بيشتغلوا عبارة عن فقط دوكيومنت وفتح صور أو تصفح إنترنت أو إلى ما هنالك، هاي الشغلات البسيطة المكتبية والتي هي ما بحاجة لمعالج كتير كبير أو لمعالجة شغلات كتير ضخمة من خلاله. وعلى سيرة المعالج، هو يأتي طبعا بمعالج كور i5 T2 أو الشيبس تبعيته اللي سوى جماعة أبل هي T2، واللي قالوا انه تدعم فيها تشفير اعلى وحماية اكثر للبيانات. وطبعا المعالج 1600 جيجا هرتز مع دول كور مع توربو بوست بيصير 3600 جيجا هرتز. ويدعم ايضا الجهاز منفذين USB تايب سي، طبعا اللي بيدعموا كمان الثاندر بولت. واللي ما بيعرف شو الثاندر بولت والتايب سي، اللي هن بيكونوا جايين ببناء واحد من خلال المنفذ الواحد، واللي من خلاله توصل الثاندر بولت على لنفرض فلاشة تدعم الثاندر بولت، واللي بتكون سرعات كتير عالية. الثاندر بولت تصل سرعتها إلى 40 جيجا بايت بالثانية. والثاندر بولت طبعا ليش الثاندر بولت؟ مشان يدعموا أيضا جرافيك كارد خارجية. إذا بدك حابب توصل الجهاز على جرافيك كارد خارجية ممكن توصله. طبعا هذا الحكي مفيد جدا مع الماك بوك برو، ولكن مع الماك بوك اير يعني ممكن تعتمد على شغلاتك، او اذا حابب اخي تشتغل تنزل لنفرض الادوب بريمير عليه برامج المونتاج او الى ما هنالك، تقعد تجرب، ممكن يعني ممكن انت حر، ما فينا نجبرك على شيء يعني بصراحة. ويأتي ايضا بواي فاي 802 اي سي وبلوتوث الجيل الرابع 4.2، والكاميرا بدقة HD 720. طبعا مشان اذا حابب تحكي مكالمة فيس تايم. ولكن انا من خلال تجربتي مع الماك بوك برو الكاميرا كتير سيئة. طبعا تطلع الصورة كتير مبكسلة من خلال، او انت قاعدة بتحكي مع حدا بدك لايت سورس كتير قوي، يمكن تعالج المشكلة وتخف تخف البكسل شوي. طبعا انا حتى من خلال النهار، يعني اذا انت قاعد بتحكي عليها بالنهار تطلع الصورة كتير سيئة. ما بعرف ليش ما بيحطوا كاميرا بدقة 1080 فول اتش دي، مع انه العملية ما راح تكلف كتير يعني، بس يعني للأسف انه صايرين جماعة ابل بالسنتين ثلاثة الاخيرات عم بيقدموا شيء تجاري وبحث للغاية بسعر عالي كتير، ليس في متناول كل فئات الشعب انه تشتري للأسف. أبعاد الجهاز من حيث الارتفاع هو 1.63 سنتيمتر، ومن حيث العرض 30 سنتيمتر تقريبا، والعمق 20.24 سنتيمتر. طبعا كما يأتي بثلاث سماعات موزعة حول الجهاز، حول حواف الجهاز، لتلتقط الصوت بأكبر بوضوح عالي
وأكبر إمكانية ممكنة. يأتي أيضا بسماعتين من على الجانبين، طبعا سماعتين صغار ولكن هما عبارة عن يعني كما يلاحظ أنه شكل الجهاز هو عبارة عن نسخة مقلدة تماما من شكل الماك بوك برو، ولكن بحجم ماك بوك اير تماما. التراك باد صغيرة، أصغر من التراك باد تبعية الماك بوك برو، ولكن نفس الحجم، نفس الضغط، نفس الشعور اللي بتشعره. طبعا الماك بوك بيتميز بالتراك باد تبعيته، او جماعة ابل هن اللي بيتميزوا بالتراك باد تبعيتهم اللي تختلف عن كل الشركات الاخرى، اللي نفرض سواء الاسوس او الى ما هنالك، او الام اس اي او الى ما هنالك. طبعا التراك باد، او انت لما بيكون عندك ماك بوك وبتجي بتكبس على التراك باد وهو مطفي، فالتراك باد ما راح تطلع صوت ولا راح تحس انت انك قاعد تكبس. ولكن السحر لما بتشغل الجهاز وبتقعد تكبس على التراك باد فبيصير بيطلع صوت. فهو الصوت اللي بتقعد انت عم تسمعه هو افكت حاطي لك اياه انت، انه لما بتضغط على التراك باد وهو شغال تسمع صوت الضغط، ولكن انت ما عم تضغط، وهو مطفي. طبعا اهم شيء لكل مستخدم هو الباتري لايف، قديش ممكن نشغله لهالجهاز هذا، او قديش ممكن يشتغل معي على الجهاز. حسب ما قالوا الجهاز بيشتغل لمدة 12 ساعة. طبعا شو فيك تشغل بها ال 12 ساعة؟ ال 12 ساعة هي استماع إلى الموسيقى، تصفح الانترنت مثل ما حكينا، تصفح مجلدات، تصفح ملفات وإلى ما هنالك. طبعا الجهاز مصنع 100% من مواد معاد تصنيعها من الألمنيوم، والتي هي فيني أنا بتخيل الموضوع أنه هي عبارة عن أجهزة أبل قديمة تم إعادة تصنيعها وتم تصنيعهم. فالجماعة يعني ما بعرف قديش بكلف صراحة إعادة تدوير المواد القديمة لحتى تتصنع، أو لحتى يكلف الجهاز هالسعر الغالي هذا اللي هو ليس بمتناول الجميع مثل ما حكينا. طبعا السعر هو $1400 أو $1500 أو 1500 يورو، 1400 يورو حسب أنت وين قاعد حول العالم. كما يلاحظ أيضا أنه الماك بوك اير ما في شريط التاتش بار الموجود بالماك بوك برو، واللي بدأوا باستخدامه بالماك بوك بأول نسخة نزلت بعام 2012، ولكن في عندهم الكبسات أو الأزرار الموجودة من فوق مثل ما كانت النسخة ب 2015 والأجيال اللي كانت قبل 2015، واللي هي عبارة عن أزرار فقط، والأزرار اللي فيها تو فانكشن يعني مثل F1 والF2 والF3، وأيضا تستخدم لزيادة سطوع الكيل LED لايت الموجودة تحت كل زر أو كل كبسة من كبسات أو مفتاح من مفاتيح الماك بوك اير طبعا، او فيك تعلي سطوع الشاشة او تخفض سطوع الشاشة والى ما هنالك. وطبعا انا برأيي انه هاي الشغلة كتير عن جد عملية اكتر من شغلة التاتش بار، لانه التاتش بار احيانا بتكون قاعد بتكتب تجي ايدك بالغلط على الهاي سيري بتقوم بتنط لك الهاي سيري، هي احكي لي شو بدك يا عيني اخي، حلي عني خليني اعرف اشتغل. او مثلا احيانا بتكون قاعد بتشتغل وبتكبس الاسكيب بالغلط، فيعني احيانا فهي حلوه وما حلوه. فيك احيانا انت لما تكون قاعد بتسمع على الموسيقى تنط مباشره من خلال التاتش بار، او لنفرض انت قاعد بتتصفح شغله ملفات PDF في عندك اختصارات موجوده كثيره على التاتش بار، او قاعد بتحكي ففيك تلاقي ايضا سمايلات موجوده على التاتش بار والى ما هنالك. طبعا الماك بوك برو انا مساوي له فيديو لحاله تماما، راح احرص اني احط لكم الرابط تبعيته بالفيديو تحت. يا ريت اذا بتحبوا تشوفوا، يا ريت ترجعوا وتشوفوا الانبوكسينج والريفيو تبعيته. اذا اي حدا عنده سؤال عن سواء الماك بوك اير هذا اللي بين ايدي او الماك بوك برو فيسألني وإن شاء الله بنجاوبه بأسرع وقت ممكن. طبعا مع الشكر الجزيل للصديق عبد الرحمن اللي هو اشترى الماك بوك وأحضره لي مشان ساوي له unboxing ريفيو. بصراحة هيك عم بحاول اشتغل، في أشياء بشتريها وبساوي لها unboxing ريفيو، في أحيانا أشياء من خلال أصدقائي اللي بيشتروا شغلات
بيدقوا لي بيعطوني وانا بساوي الانبوكسينج ريفيو. ويا ريت اذا عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب، ومشكورين على حسن المتابعة. ان شاء الله بشوفكم بفيديو قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.